كم سنبقى؟ 7 أيام. رائع. هذه العوامة على مسافة هائلة من أي مظهر من مظاهر الحضارة، وسواء أعجبنا هذا أم لا فأنا وأصدقائي عالقون على هذه العوامة، ولن يكون هذا سهلا. حالاتنا تحول هذا التحدي من أمر ممتع إلى كابوس. زودت هذه العوامة بالأخشاب والحبال وأمور أخرى نحتاجها لبناء مأوى. دعونا نبدأ يا أصحاب، لأن الظلام على وشك الحلول. أمسكت بهذا الطرف. تعذرت إصبعي. سنوقف هذه الأعمدة كأنها خيمة. اخترنا وقتا سيئا، الغيوم تنبئنا أن العاصفة قادمة. ما أننا سنبقى، سنصيب عصفورين بحجر واحد. بما أننا ذكرنا العصافير، حدث الأمر التالي أثناء قيامنا بالبناء. انظروا، إنه طائر قادم يا نحونا. للهول، إنه طائر. هذا جنوني، يجب أن نسميه. ما اسمه؟ براين. براين. ماذا لو استطل لنا بعض السمك؟ إنه ينظر إلي ويفهمني. جيمي، فقط قل الكلمة دع السحرية. السكين من يدك. حسنا. انسى ملجأنا الأول لبقية اليوم، باستثناء صديقي طارق، يصور لنا صورا جميلة، ولم يزعجني الأمر أبدا. هذا رائع. وهذان البرميلان فيهما كامل مخزوننا من الماء. كيف طعمها؟ ساخنة جدا. لا. سوف نعاني. هناك أوساخ في كأس. حل الظلام، وكتب على ذلك الصندوق عدة النوم. آمل أن الرجل المسؤول عن الإمدادات زودنا بشيء طري. لما؟ وبراين جالس هناك يتثاءب. هذا مزر جدا. هذه هي كل الأغطية التي لدينا. هذا ليس ما توقعته. الجو حار جدا، والعوامة لا تتوقف عن الحركة، وأظن أنني سأتقيأ. أنا كيف ستكون في اليوم؟ أول ليلة بصعوبة. النوم هنا مستحيل. هذه الأمواج تشعرني بالتعاسة، وما زاد الطين بلة أن صديقنا براين قرر الرحيل عنا هذا الصباح. براين! وبغض النظر عن أي شيء، علينا اليوم بناء ملجأ يقينا من المناخ. كيف سنحول هذه الأشياء إلى بناء نعيش بداخله؟ لا منزلا، لكن المطر هطل علينا أثناء قيامنا بالعمل. إنها تمطر. هاي! هيا! لا ترمي بها. جيمي، أحضر لي وسادتي التي تشبه القرش. قوموا بالأمر بشكل صحيح. أصغي إلي. لن نضطر للاستحمام. صحيح، الوضع في قمة السوء. بقي أمامنا 6 أيام. أين سنقضي حاجتنا؟ علينا أن نبني مرحاضا، نار، كل رائع. شيء. عندما توقف المطر، توجب علينا بناء جميع الأمور الأساسية للنجاة، بدءا من الملجأ. اهدمه من أجل أن نبني أمرا أفضل. سأستريح ل5 دقائق. وأنا بحاجة لاستراحة. ذلك. أشعر أنك تقوم بكل العمل. لدينا أخرقان يقومان بالاستلقاء فقط. حالتي مزرية. للرغم من إصابتنا بدوار البحر، سيحتاج إتمام العمل إلى تعاوننا. ادفعوه قليلا إلى الأمام. أحسنتم. انظروا، هل ذلك حوت؟ أظنه حوت. هذا أمر لا يصدق. إلهي. لا أصدق ما أراه. إنه حقا حوت. هذه التجربة تستمر في التحسن. حصلنا بأمور كهذه. كان من الأفضل لو بنينا سلما منذ البداية. بدأنا نرى نتيجة عملنا. أشعر بالندم الشديد على القيام بهذا التحدي. الاستمرار، أريد التقيؤ. وأخيرا وقبل غروب الشمس، أصبح المخيم منظما. الليلة الثانية. النوم. أخلد أنت إلى النوم. أنا أصور بعض أشعر الفيديوهات. أنني أيقظت سأتقيأ. ليزر عن غير قصد. نحن الآن في اليوم الثالث، ولسبب ما لم يتداعى البناء فوق رؤوسنا. سأعتبر ذلك علامة نجاح. الضجيج الذي سببه هذا الملجأ جعل نومي مليئا بالكوابيس. تبولي من على هذه الحافة. من يصور في زاوية التبول؟ لن أغادر مكاني. بعض المياه الساخنة. أشعر بالجفاف. أحتاج إلى شرب الماء. بعد 36 ساعة استهلكنا نصف برميل من الماء. أما هناك الكثير من الأسماك تحتنا، لذا حاولنا اصطياد الأسماك لتناول الطعام، لكننا لم نكن موفقين. لما يستغرق الأمر كل هذا الوقت؟ اصطياد بعض السمك. لما لا نستطيع الإمساك بشيء؟ أنا أستسلم. كلنا نشعر بالتعب والعطش، لذا عدنا إلى استهلاك مخزوننا. نأخذ هذه الأخشاب ونقطعها إلى قطع أرفع. لكم معرفة أننا في البحر منذ 3 أيام. كيف لي إذن أن أتحمس لتناول الفاصولياء؟ أضفت الحب إلى الطعام. إنه أكثر من فاصولياء. إنني أضفت الفلفل والطماطم. توقف عن الكلام. مخزوننا، لذا حرصنا على الاستمتاع بها. أشعر بشعور أفضل. أول يومين كان الأكثر صعوبة، ما يثير قلقي حاليا. لا أستطيع النوم. تهتز العوامات بشدة، ولأكون صريحا معكم، هذا سبب شعوري بالبؤس. آمل أن يكون الغد أفضل. لم إصلاحات. التوتر على أشده في العوامة هذا الصباح. نولان غاضب لأنه كسر سريره. يا إلهي، أسوأ
أوه، قد أتى الرعد، ستمطر قريبا. فيما إيش؟ لن أشرب من ذلك الماء. سنرى ما ستفعل حين ينفد الماء. بسبب التلوث أصبح ثلث ما بحوزتنا من الماء غير آمن للشرب. لسبب ما كلما زادت معاناتي زادت مشاهداتكم، كحينما دفنت نفسي حيا وحينما أمضيت وقتا في السجن. لذا آمل أنكم سعداء. ها أنا أعاني مجددا. اعزل يومي الداكنة لم نكن نعلم بعد، لكن عاصفة هوجاء كانت تتجه نحونا، لذا حاولنا أخذ أكبر عدد ممكن من الاحتياطات. كأنني في حاجة إلى عاصفة ليكتمل بؤسي. أصل مصور ستهب عاصفة هوجاء. وبينما هم يجهزون الملجأ سأخبركم عن شوبافاي، لأن العاصفة ستستمر إلى نهاية التحدي. ابدأ بمد يد العون يا جيمي. كنت أدفع تكاليف العوامة. كانت العاصفة تزداد حدة وقربا. هذا الملجأ هو عكس كلمة المضاد للماء. الوضع قاس. الماء في كل مكان. ملجأ عديم الفائدة لا يقدم لنا شيئا. هذه أسوأ ليلة حتى الآن. نحن الآن نعاني الأمرين. هل العوامة آمنة الآن؟ ليتنا صورنا في استوديو، لكن علينا أن نكون القناة الحقيقية التي لا تزيف شيء. أوه سريري، لم أعد قادرا على الاستمرار. لم أعد قادرا. بإمكانك إنهاء هذا الفيديو، أرجوك يا جيمي. حاولت إقناعكم بالعدول عن الفكرة لكنكم وافقتم عليها. التجربة. أنا الآن بائس بكل معنى الكلمة. مع مرور الوقت كنا في حالة يأس فلاتنا. إنها تمطر منذ ساعات والجو شديد البرودة. لم يعد لدينا أسرة، كما أنني أشعر بالغثيان ساعة من دون توقف. وبعد البقاء مستيقظين طوال الليل منهكين ومبللين، كان علينا أن نشحذ عزيمتنا لتجفيف المؤن وإصلاح الملجأ. القطبية الشمالية موقدنا مبلل، لن نستطيع إشعال النار فيه، لذا لا عشاء الليلة. ما زاد الوضع سوءا أن معظم ما نملكه من طعام تبلل بالماء. سرة جافة. نحاول أن نجعل الملجأ حصينا ضد الماء. عليك أن تزيل ذاك الشيء وثبت تلك الزاوية جيدا. سندع تيار الهواء يمر من هنا. البارحة كنا نرتجف بردا وتمنينا الموت. سنحاول أن نكون جافين بدل أن نكون مبللين. ثبت هذه هنا واربط هذه هناك يا نولان. سنحاول رفع هذا الغطاء للحصول على مساحة أكبر. أفكر في صنع حبل للغسيل لأعلق عليه جميع أغراض بحروق من الشمس ومتعب ومصاب بالجفاف. بعد إنهاء إصلاح الملجأ كنا متعبين جدا، فقضينا بقية اليوم نائمين، لكننا حين استيقظنا وجدنا صديقا قديما. براين، عد! بعد قضاء 5 أيام على متن العوامة مع أولئك الرفاق. إنه كالكابوس. براين، لكنه تخلى عنك. تخلى براين عنا جميعا. بقي أمامنا يومان والطعام كاد ينفد والماء ملوث وجميعنا يرجو الموت. أنا أفقد صوابي. 500 سمكة تسبح في الأسفل وهذا عدد كبير. يا إلهي، دلو الفضلات رائحته سيئة. كدت واحدة من أسوأ أيام حياتي. كنت أرتجف من البرد. هي هذا في أسرع وقت. قرار بجعل هذا التحدي ل7 أيام كان قرارا متهورا. قال نولان إنها أمطرت البارحة، أليس كذلك؟ أجل، في 4 فجرا هطل بعض الرائع المطر. في هذا الأمر أنني لم أشعر بشيء. كان نوم فتح عيني. هذا بلا شك أصعب تحد قمنا به. تائهين وسط البحر على العوامة الخشبية أمر مبهر، ورغم أنه يبدو أن المطر توقف وجدنا أنفسنا أمام عقبة جديدة. انتقلنا من الارتجاف بردا منذ ليلتين إلى حر شديد لا يحتمل. سباحة؟ وبينما كانوا يسبحون لتخفيف تأثير الحرارة حاولت أن أكون أكثر إبداعا. هذا رائع، هواء إنه بارد. شعور رائع. هنا هذا كانت المحيط. فكرة عدم السباحة سديدة. المثالية. أجل. أوه لا. أصبح لدي احمرار وثآليل. كان الحر شديدا ولم نستطع المشي فوق سطح العوام. غروب الشمس زاد تفاؤلنا بقدرتنا على إنهاء التحدي. باقي أقل من 24 ساعة. بلا أقدر الأمور التي نراها مسلمات في حياتنا كالاستحمام والطعام. أتوق لتناول الطعام. احتفل بوصولنا إلى هذه المرحلة بقطعة فيستيفال. أجل. ترون هيرشيز فالأمر مخجل. هيرشيز للعجائز. كل الطعام. أظن أنكم ستتسلون بالقصة لبعض الوقت. ننام فيها معا. أرغب في النوم بقرب أي رجل. النوم زارنا صديق قديم. براين أحضر عائلته ليقول لنا وداعا في يومنا الأخير. شكرا براين، هذا لطيف. بطريقة أو بأخرى كنا مثل عائلة براين. كنا كذلك. أبقانا سالمين في ليلة لم يكن لنا فيها مأوى. ربما كان طائرا مجنونا. أصمت. هذه الرحلة هناك ذكريات على هذه العوامة. من أفضل تلك الذكريات هي ذكرى مغادرتها. حدا قمت به بلا منازع، إلا أننا حظينا ببعض اللحظات الممتعة. أين القارب؟ أين القارب؟ أريد القارب. ومن ثم لاحت النهاية في الأفق. القارب ها هو نبه قادم. القارب لموقعنا. إرسال إشارة إلى القارب.
القارب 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 القارب